خبرتكم عن الصوت اللي طلع من ماكينة سيارتي الستيشن 5.7 8 سلندر. أغلب الناس قالوا إن السبب من التايمينج تشين الليفتر أو من زيت الماكينة، لكن بعد الورش قالوا لي أجرب تبديل الزيت مع انجن فلاش بشكل متكرر ويمكن يروح الصوت. مشيت على هالخطة من شهر 3 يعني فوق 10,000 كيلومتر، وحتى جربت أغير لزيت أثجل هو ال 10W40 من موتيول، وضفت منظف اللفترات، لكن بعد كل هالتجارب الصوت بس خف لفترة ورد مثل الأول. قررت افتح التايمينج تشين كفر، ومثل ما نقول صدر الماكينة، علشان اعرف شو سبب هذا الصوت.